السلام عليكم، شلونكم؟ إن شاء الله بخير. الدرس الماضي تعرفنا عن ال provider بشكل عام وشلون عملنا هالواجهة أو شغل هالواجهة باستخدام ال change notifier. مثل ما احنا شايفين هون عرفنا multi providers، multi provider، حطينا two providers اللي هن اول واحد ال rate notifier اللي هو لما بغير ال slider بيتغير شكل ال face هون، وال notifier الثاني هو ال font size تبع كلمة rate us. تمام. طبعا لاحظنا انه في عنا مشكلة، والمشكلة كانت انه عم يرجع كل ما عم بحرك اي شيء، كل ما عم بغير اي شيء، كل ما عم بصير notify عم بيرجع بيعيد بناء ال function build من اول جديد. والدليل على ذلك انه عم بيطبع لي the build tree has been rebuilt مثل ما لحقت. طيب هلا الفيديو اليوم بدنا نتعرف على اول حل ممكن انا اعمله لاتجنب اعادة البناء كل مرة. الحل اسمه ال consumer. ايش هو ال consumer؟ خلينا نشوف. بس هون عملت هيك مخطط صغير. عنا هي ال function يلي اسمها build، وهدول ال widgets هن عبارة عن الأولاد يلي ضمن هال function. مثلا أنا عم برجع بمثالي، في عندي scaffold، خلينا نشوف هاي ال outline. في عندي scaffold جواته في column، container، وال text وال slider وهالشغلات. تمام. لما اشتغلنا بال change notifier بنلاحظ انه اي تغيير عم بيصير مثل ما شفنا عم بيرجع بيعيد بناء ال function كلها. مثلا هلا بمثالي انا كان في عندي نفترض ال widget 3 هو ال text يلي هو هذا ال rate us. تمام. عندي ال widget 4 هي مثلا هالسمايل، عندي ال widget 1 هي اول slider، وعندي ال widget 2 هي ثاني slider. تمام. مجرد ما صار اي تغيير باحد هدول الاربعه او اي استدعاء لل provider عم بيرجع بيعيد بناء هي الشجره كلها. طيب ايش ال consumer؟ ال consumer انا بحدد مثلا ال widget 3 هو consumer، ال widget 4 هو consumer. طيب انا لما بغير بشي بال widget 3 ما راح يتغير، ما راح يعيد بناء الشجرة كلها، لا راح يجي على الشجرة يطلع على الولد. انت consumer، اذا consumer راح يرجع يعيد بناؤه، اذا مو consumer مثل هون مثلا widget 1 ما راح يعيد بناؤه. نرجع بنعيد ال consumer ايش شغلته؟ انا مثلا عندي 4 اولاد، محدد 2 هنن consumer. تمام. لما بغير اي حدث فيهم رح يجي على ال build، ما رح يعيد بناء، رح يطلع على الاولاد. هذا consumer بيرجع بعيد بناءه، هذا consumer بعيد بناءه، هذا ما consumer رح يعيفه لحاله. تمام. معناتها هلا بالكود ايش رح يصير عندنا؟ رح نضيف ال consumer ات، وبنلاحظ انه ما بقى يجي على هال، ما بقى يطبع بكل مره بيصير حدث. تمام. طيب هلا هدول ما بقى لنا لازمه فيهم ال provider ات، رح احط لهم بس ال listen قال له false. تمام. عفوا هذا، وهون نفس الشيء. تمام. طيب رح نيجي هلا نمشي على الاولاد ونطلع على كل الاولاد يلي عم نتعامل معهم نحن كنا بال provider ونقلبهم ل consumer. اول واحد معنا هو ال text اللي هو rate us، رح اقصه هيك واقول له consumer. اول consumer بنلاحظ اول اللهم صل على النبي، اول property اللي هي required هي ال build. طيب بنوقف عليها بنشوف شو هي. عبارة عن function فيها 3 arguments، build، context، و dynamic، و widget. طيب خلينا نكتب context وبدي اسميها مثلا data، والنوع الثالث يلي هو child او widget، يعني whatever سميها. طيب هلا راح نقول له return وال widget يلي انا قصيتها. تمام. معناتها صار عندي هلا consumer. طبعا نسيت شغله كثير مهمه، انه احدد له نوع ال consumer، نوع ال notifier يلي بده يصير. هون بمثالنا هو ال font size notifier. تمام. اذا ما حطيت النوع رح يعطيك خطا، بقول لك ال consumer من انا نوع بدي يسمع لأنا حدث. تمام. طيب هلا لحد الان انا ما استفدت على شيء، انه ما بدي استخدم ال font size provider. قال راح احذف هي وراح هي لازم يكون هون اسمها، يعني هون الاسم اي شيء سميه. هون مثلا راح اسميه font size notifier. تمام. وال font size راح اقول له ال font size notifier dot font size. تمام، لانه هي من نوع font size notifier ال class. طيب خلينا نمشي، وهون نفس الشيء راح اقص هي get faces، راح اقول له consumer من نوع rate notifier. اتفقنا انه اول شيء في ال builder اللي راح ياخذ ثلاث شغلات، راح اعطيه context وراح اعطيه rate noti، طبعا هذا متغير ايش بدي اسميه notifier، والثالث هو widget. هون return لل get faces، وال index هو عبارة عن rate notifier dot rate، طبعا dot to integer. تمام، وهي فاصلة. وراح نكمل على نفس ال system بالنسبة لل sliders. ال value راح تكون هي عبارة عن ال font size notifier dot font size، ولما راح يتغير راح اقول له font size notifier dot change font size. بقي عندي بس الأخيرة. طيب هلا معناتها كل الأولاد، كل ال widgets يلي عم بيتعاملوا مع ال provider صاروا consumer. معناتها هلا خلينا اعمل hot restart اول شيء، hot reload كان بكفي. هلا لازم يكون حلينا اول مشكله، انه انا لما هلا شوف هدول عم بيعطيني خط تحتهم ولونهم فضي، عم بيقول لي انه انت ما عم تستخدمهم ابدا، انا فعلا هلا ما بقى استخدمهم. هلا ال data from API جابت تمام. هلا راح اغير، بنلاحظ انه عم يكبر الخط، عم يتغير ال state يلي هو فيه، ولكن ما عم بيرجع بيعيد بناء ال tree كل مره. يعني احذف هي اول ما عملتها، بنلاحظ انه بكبر بصغر بدون ما يرجع يعيد ال reload هي ويعيد بناء الشجره كلها، عم يمشي على ال widget، عم طلع وين في consumer. خلينا على هي ال tree مثلا، container future builder consumer consumer و consumer، بيجي على هال scaffold من هال build بيطلع هذا هو consumer، لا ما راح يرجع يعيد بناءه. future builder هو اللي عم بجيب ال data من النت، هذا السطر الاحمر هو consumer، لا ما راح يقرب عليه ابدا. تمام، بيطلع بس على ال consumer ات كلهم وبعدل فيهم. ونفس الشيء هون بالنسبه لل rating. تمام، هيك بكون حلينا اول مشكله انه ما بقى يعيد بناء الشجره كلها. طيب بقى عندنا المشكله الثانيه اللي بدنا نحلها لقدام، هو هلا انا بمثالي ال consumer عم يعيد بناء كل ال consumer ات، مثلا بجوز تكون الشجره عندي 10 consumers، عم بيرجع بيعيد بنائهم كلهم. لا، الفيديو الجاي ان شاء الله بدنا نحدد له انا consumer منهم بس تعيد بنائه، باقي ال consumer ات ما تقرب عليهم. بس هيك مشان هالفيديو، ويعطيكم العافيه.